عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد آمين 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 اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد یا اللہ پاک قرآن پاک ختم دیتا کہ یا اللہ جو گھر میں پڑھے گئے یا اللہ بچوں میں پڑھے تین قرآن پاک پڑھے ہیں یا اللہ صاحب نے یا اللہ وہ جتنے کل کلمہ پڑھے گئے یا اللہ سب کا ثواب ہدیۃ تو فضل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوبارہ پیش کرتے ہیں تمام صابرین تابعین شہداء کربلا کے روحوں کو قبول فرما یا اللہ پاک جتنے بزرگوں نے فوت ہوئے سب ضرور ثواب پیش کر دیں یا اللہ پاک پوری دنیا جتنے مسلمان فوت ہو گئے کلمے میں حاضر فوت ہوئے سب ضرور ثواب پیش کر دیں یا اللہ پاک پوری تقرام کا ثواب یا اللہ پاک گران جناب قمر گلشان کے چھوٹے بڑے جتنے فوت ہوئے سب ضرور آمین یا اللہ پاک خصوص بالخصوص یا اللہ پاک سارے خاندان سے جتنے چھوٹے بڑے فوت ہوئے سب ضرور ثواب آمین یا اللہ پاک سب صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما یا اللہ پاک سب پیارے حبیب کی شفاعت نصیب فرما پیارے حبیب کی زیارت نصیب فرما یا اللہ پاک ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما یا اللہ پاک ہر مشکلات آسان فرما مصیبت دور فرما کرم کے فضل فرما آسانیاں پیدا فرما یا اللہ پاک جو خراب یا اللہ چھوٹی چیزیں ہیں سب قبول فرما اس کا ثواب یا اللہ ان درست کا بچا یا اللہ پاک سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما سب کو رزق برکت عطا فرما چھوٹے بڑے جتنے ہیں سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم إني أسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظرا رحما وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء الله نصيبا وجنة فردوسا ونعيما مقيما وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمته الله